Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Concernant le chapitre de la droite dans le plan, pour les troncs communs, bien sûr, okay? Pour les troncs communs scientifiques, alors scientifique, technologique, c'est la même. Alors, exercice. إذا قبل ما نكونطاميني هذا l'exercice, شنو غادي نمشي ندير؟ نشرح لكم بعدا لو روبير. سي ان روبير شنو هو؟ إذا كان عندي واحد لو روبير كنرمزو ليه بعدا ان تريبل. كيكون عنده لوريجين، اغلبيه كنرمزو لهذاك لوريجين كنرمزو ليه او. و لو فيكتور ديال لاكس دي زابسيس مثلا او اي. و لو فيكتور ديال لاكس دي زوردوني اذا او جي. اذا بغض النظر على هذا لو روبير واش هو اورتونورمي، واش اورتوغونال، واش نورمي، واش وخصوش يكون اورتوغونال. بالنسبه لي هنا خصوش يكون هذا لو روبير اورتوغونال. الا كانت او اي و او جي كيفاش دايرين هاد لو دو فيكتور؟ خاصهم يكونوا متعامدين. هذيك الساعه شنو نقول على لو روبير؟ غنقول عليه اورتوغونال. الا كانت عندي المنظم ديال او اي كيساوي المنظم ديال او جي، بجوجهم كيتساواو، المنظم طول ديال او اي، المسافه او اي، ولا المنظم ديال لو فيكتور او اي، لا نورم ديال لو فيكتور او اي مع لا نورم ديال لو فيكتور او جي، الا كانوا متساويين عندهم نفس لا نورم، كنقول بان هذا لو روبير سي نورمي، روبير نورمي. إلا كانوا نورمي يعني لا نورم ديالهم متقيس و اورتوغونال متعامدين بجوج، الوغ هذا كيتسمى ان روبير اورتو نورمي. اذا حنا عندنا الغرض كيل كو سوا لو تيب، واش اورتوغونال، واش اورتو نورمي، واش غير نورمي ماشي اورتوغونال، حنا عندنا الغرض ان روبير كنرمزو ليه بان تريبل، لوريجين، لو فيكتور ديال لاكس او اكس، لو فيكتور ديال لاكس او ايغريك. دابا ناخذ ان بوين. الا كانت عندي ان واحد لو بوين كاين في هذا لو روبير، كيفاش كنرمز ليها؟ هذا لو بوين ان كيكون عنده شنو؟ كيكون عنده ابسيس و اوردوني. ممكن نرمز ليه مثلا نعطي ان ان عندها جوج خمسه، ممكن نرمز ليه بهذه الطريقه جوج خمسه. وممكن ناخذ لو فيكتور اللي كاين ما بين لوريجين، شوف اش كنقول، ما بين لوريجين او و ان، لو فيكتور او ان. شوف لو فيكتور شنو درت ليه؟ او هو لوريجين كيبدا ان، هذا لو بوين ان شنو هو؟ كيفاش كيتكتب هذا او ان؟ كيساوي شحال؟ الاوف سول ديال لو بوين ان جوج سويفون لو فيكتور او اي زائد الاورتوب ديال لو بوين ان خمسة سويفون لو فيكتور او جي. اذا هذه هي القاعده سوا هاك سوا صافي. شوف اش كتلاحظ، كان انسيستي عليها، سوا ندير ان عندها جوج خمسة، سوا ندير او ان. شكون هو او؟ هو لوريجين او، كون كنت سميتو اف كنت غادي ندير اف ان صافي. السميه، اذا انا ما نقولش السميه ديالو بغض النظر سميتو او، واخا سميتو او مزيان، انا ما نقولش او، غادي نقول لوريجين ان او ان. لو فيكتور اللي متكونه من لوريجين ان كتساوي لابسيس ديال لو بوين ان سويفون لو فيكتور ديال لابسيس زائد لوردوني ديال لو بوين ان سويفون لو فيكتور ديال لاكس دي زوردوني صافي. كنضرب فوق. دابا شنو غادي نمشي ندير؟ نبدل لكم السميات، نعطيكم ان روبير اللي عنده سي وعنده ا اف، ولا خاصني السي، خاصو يبدا بالسي حيت سي هو لوريجين، سي اف سي كذا. اذا سي او هو لاكس دي زابسيس، هو لو فيكتور ديال لاكس دي زابسيس. سي اف هو لو فيكتور ديال لاكس دي زوردوني. الا عطيتك واحد لو بوين ا عنده ناقص 3 7، حول لي الفيكتور، بغيت لو فيكتور لو بوين ا سوا نديرو بحال هكا، سوا لو فيكتور ملي كينطلق لو فيكتور من لوريجين. شنو هو لوريجين؟ هو السي. اذا سي ا، شوف هنا حيت لوريجين ماشي هو او، لوريجين هو سي ا. شنو كيساوي؟ لابسيس موان 3 سويفون لو فيكتور ديال لاكس دي زابسيس اللي هو سي او زائد لوردوني ديال لو بوين ا اللي هو 7 suivant le vecteur de l'axe des ordonnées, le SCF. Voilà.
باش تعتادوا ماشي دائما عندك او اي او جي ماشي دائما. لو روبير عطي ان روبير كيتسميات هادو كحروف، ولكن فهم لوريجين لو بوين كيساوي الافصول ديال هاد لو بوين سويفون لو فيكتور الاولاني ديال لابسيس زائد الاورتوب ديال هاد لو بوين ا سويفون لو فيكتور ديال لاكس دي زوردوني. اوكي اذا دابا ممكن نشوفوا ليكزارسيس. اذا شنو عطاني تما ا بي سي دي ات ان باراليلوغرام A, B, C, D, un parallélogramme, متوازي أضلاع. E, F, deux points tels que E, F, deux points. بحيث A, E هي هذه كتعني جوج A, B و D, F هي ناقص جوج D, A. On considère le repère A, A, B, A, B. شوف le repère اللي عطاني A, A, B, A, D. هو un triple, c'est un repère هذا. عنده l'origine هو A, و l'axe des abscisses عنده le vecteur AB, l'axe des ordonnées عنده le vecteur AD. Un repère. Déterminer les coordonnées. Attendez les coordonnées des points E, F, C. نشوفوا E. بالنسبة ل E باش نلقى لي كوردوني ديالها شنو غادي نمشي ندير؟ غنمشي نبحث. شوف اش غادي نبحث. E بغيت E. شنو شرحت لكم قبيله؟ بغيت E. غنمشي نبحث على شنو؟ بغيت E لي كوردوني ديال E. غنمشي نبحث على شنو؟ لوريجين A E كتساوي لوريجين ديال لو روبير A E كتساوي عدد. شكون هو هذا العدد؟ هو الاوفصول ديال او سويفون كوا سويفون افي زائد الاورتوب ديال او لوردوني ديال او سويفون كوا سويفون ادي. هذا هو شكون هذا هو الاوفصول ديال او وهذا هو الاورتوب ديال او. يعني خاصني نقلب على هاد العددين. كيفاش غادي نقلب على هاد العددين؟ غادي نمشي نحسب ا او هذاك الشيء ديال الكالكول فيكتوريال. نحاول نكتب ا او بدلاله ا بي ودلاله ا دي. نجبد ا او بدلاله ا بي وبدلاله ا دي. درنا هادشي في الكالكول فيكتوريال. اذا شنو هي العلاقه اللي غادي نستعمل؟ شنو هو لو دوني اللي نستعملها؟ وعندي ا او. اذا اون ا او عندي كوم معطى ا او كوم دوني. ا او هي 3 على 2 ا بي عندي هذيك كوم معطى صافي. جاوب. ما عندي ما ندخل لا علاقات الشار لا والو. صحابي عاد نبقى نحسب. بغيت ا او بدلاله ا بي و ا دي عطاني كمعطى ا او انا صحابي عاد نبقى نموديفي ندخل علاقات الشار وكذا باش نلقاها بدلاله ا بي و ا دي. الساعه هي معطيه ا او كتساوي 3 على 2 ا بي. تقول لي فين هي ا دي؟ بحال عندك زائد 0 ا دي. بحال عندك 0 ا دي. هذه هي معطى عندي في المعطى. اذا شكون هو العدد اللي مضروب في ا بي؟ شكون هو اللي كنبحث عليه؟ هو 3 على 2. شكون هو العدد اللي مضروب في ا دي؟ هو 0. اذا شكون هو الاوفصول ديال او؟ هو 3 على 2. شكون هو الاورتوب ديال او؟ هو 0. باغ سويت او عندها كاوفصول 3 على 2 كاورتوب 0. اذا هذه بالنسبه ل او. دابا بغيت شكون اف كذلك نفس الشيء. الا فهمتي هكا صافي اف غنطلق من لوريجين هو ا. اذا ا اف كتساوي عدد مضروب في ا بي. شكون هو هذاك العدد؟ هو الاوفصول ديال اف زائد عدد مضروب في ا دي. شكون هو هذا العدد؟ هذاك العدد هو الاورتوب ديال اف. دابا خاصني نلقى ا اف بدلاله ا بي و ا دي. شنو المعطى اللي عندي؟ راه عندي دي اف. كاينه دي اف وعندي ناقص 2 دي ا. ممكن نطلق من هذيك. خاصني نخرج ا اف en fonction de quoi? De AB et de AD. إذا on a quoi? DF كتساوي ناقص 2 DA. نقدر ندخل هنا A باش نخرج AF. خاصني نطلق من هذا المعطى ونوصل لهذا. نقدر ندخل A هنا. شنو تولي عندي؟ DA زائد AF كتساوي ناقص 2 DA. نخلي ا اف هنا كتساوي ناقص 2 دي ا. نجيب هذه هنا. اذا ناقص دي ا. اذا شنو هي ا اف؟ هي ناقص 2 دي ا ناقص دي ا اللي هي ناقص 3 دي ا.
قلبها باش تولي ادي، حنا بغينا ادي غتولي هي 3 ادي. وي اذا حنا لقينا اف، لقينا اف بدلاله ادي. ابي ما كايناش، بحال عندي 0 ابي بحال قبيله. اذا شنو هي اف؟ اذا شنو هي اف؟ اذا هي 0 ابي زائد 3 ادي. زدت بالعاني 3 ادي خليتها، وزدت 0 ابي باش تبان لكم زعما شكون هي ديك، شكون هو العدد اللي مضروب في ابي؟ هو 0. اذا شكون هما الاحداثيات؟ شنو هما الاحداثيات ديال اف؟ هو العدد اف كتساوي العدد الاولاني مضروب في ابي زائد العدد الثاني مضروب في ادي. اذا الاحداثيات هما 0 3. اذا اف عندها 0 3. اوكي. اذا حد الان لقينا نكتبوهم هنا. عندها 3 على 2 0. اف لقينا عندها 0 3 باش نمسح السبوره. فوالا ناخذ دي نوت اشاك فوا ندير بوز وناخذ دي نوت. اذا فوالا اذا مالو، اذا انا لقيت اف باقي لنا شكون؟ باقي لنا سي. اذا باش نلقى سي شنو نمشي ندير؟ نفس الشيء سي عندي لوريجين هو ا. اذا ا سي كتساوي عدد سويفون ا بي زائد عدد سويفون ا دي. اوكي. اذا نحاول نلقى ا سي بدلاله ا بي و ا دي. اذا منين نجيبهم؟ ا سي بدلاله ا بي و ا دي. ما عنديش تمياك، ما عنديش، ولكن عندي واحد المعطى ما يبانش لكم. شكون هو هذا المعطى؟ ا بي سي دي باراليلوغرام. اذا كان ا بي سي دي باراليلوغرام، اذا هو ا بي سي دي ا بي سي دي. شنو هي القاعده اللي عندي؟ ا سي بدلاله ا بي و ا دي. شحال هي ا سي بدلاله ا بي و ا دي؟ ما عندناش ا بي زائد ا دي هي ا سي. ما عندناش ا بي زائد ا دي هي ا سي. قاعده ديال متوازي الاضلاع. اذا بيسكو A, B, C, D, un parallélogramme. Alors, AB. Alors, AC, شنو كتساوي AC؟ كتساوي AB زائد AD. إذا عندنا علاقة ديال متوازي الأضلاع. AC كتساوي ا بي زائد ا دي. اذا شكون هو العدد اللي مضروب في ا بي؟ شكون هو العدد اللي مضروب في ا بي هنا؟ اذا واش كتبنا ا سي بدلاله ا بي و ا دي؟ وي كتبنا ا سي بدلاله ا بي و ا دي. شكون هو العدد اللي مضروب في ا بي؟ هو واحد. شكون هو العدد اللي مضروب في ا دي؟ هو واحد. اذا شنو هما الاحداثيات ديال سي؟ اذا هو واحد. اذا حنا لقينا الاحداثيات ديال سي، ديال السي عندها واحد. اوكي. طبقنا عليه القاعده ديال متوازي الاضلاع. ا بي زائد ا دي كتساوي ا سي. اوكي. اذا فوالا، اذا حنا لقينا الاحداثيات ديال سي ولقينا الاحداثيات ديال او و اف. دوزيامون كالكولي الديتيرمينون ديال او اف و او سي. نمشي نحسب الاحداثيات ديال او اف. اذا هي اكس اف ناقص اكس او y f ناقص y e. إذا e f x f هي 0 موان x e اللي هي 3 على 2. 3 ناقص 0. إذا e f إذا ناقص 3 على 2 3. إذا حنا لقينا e f دابا نمشي نصاوب e c. e c نفس الشيء x c ناقص x e YC ناقص YE. إذا EC XC هي 1 ناقص XE هي 3 على 2. YC هي 1 ناقص YE هي 0. إذا EC 1 ناقص 3 على 2 هي 2 على 2 ناقص 3 على 2 هي ناقص 1 على 2. 1 ناقص 0 هي 1.
اذا حنا لقينا الاحداثيات اذا نمشيو نحسبوا الديتيرمينون. الديتيرمينون ديال او اف، الديتيرمينون ديال او اف او سي. اذا شنو هي الديتيرمينون ديال او اف و او سي؟ فوالا او اف هي ناقص 3 على 2 3، او سي هي ناقص 1 على 2 1. اذا نديرو هذا في هذا ناقص هذا في هذا، اذا ناقص 3 على 2 1 ناقص 3 ناقص 1 على 2. إذا ناقص 3 على 2 1 هي ناقص 3 على 2، ناقص في الناقص هي زائد 3 على 2، إذا اللي كتساوي 0. إذا حسبنا الديتيرمينون لقيناهم كتساوي 0. حسبنا الديتيرمينون ديال جوج ديال لي فيكتور لقيناها كتساوي 0. حسبنا لو فيكتور لو كوردوني ديال او اف لو كوردوني ديال او سي وطبقنا القاعدة ديال الديتيرمينون لقيناها كتساوي الصفر. إذا هذا كان السؤال الثاني. السؤال الثالث: que peut-on dire au propos des points E, F, C? إذا شنو لقينا؟ déterminant ديال E, F, E, C لقيناها كتساوي 0. Alors كي دايرين هاد لو دو فيكتور؟ Alors E, F et E, C sont collinéaires يعني مستقيميتان وعندهم واحد لو بوان et ils ont un point commun. عندهم واحد لو بوان كومان. شنو هاد لو بوان كومان؟ عندهم واحد لو بوان كومان او. الوغ شنو ممكن تقول على او اف سي؟ إذا سون ألينيي. إذا باغ سويت او اف et C sont alignés. Donc voilà. Exercice très important. بالنسبة لي l'exercice très important à refaire تاعو. لأن très important باش تعرف بأنك ممكن تخدم في ان روبير من غير هذاك او اي و او جي اللي مولفين به. قد يكون عندي ان تريبل واحد اخر. اوكي. إذا ان روبير بون شونس.